هجوم من جماهير النادي الأهلي على نيرة الأحمر عضو مجلس إدارة نادي الزمالك، وعلى لارين الإعلامية الزملكاوية. طب لارين بتتكلم في مصلحة نادي الزمالك، وبتتكلم عن أخبار الزمالك، وبتتكلم عن الظلم اللي بيتكلم على اللي بيجي على نادي الزمالك. نيرة الأحمر داخلة مراسم تسليم الأهلي الميداليات والكاس، خدت كمية هجوم على بنت، على يعني كمان واحدة مسؤولة في مكان. يعني انت نفسك عضو مجلس إدارة النادي الأهلي لما بينغلب بينسحب ويعمل زي لا مؤاخذة كده، وبيسحب نفسه ويطلع عشان مش يطلع في الصورة بعد ما بينغلب. فده كله من ايه؟ نعرف ان مجلس إدارة نادي الزمالك ضعيف، عالم ضعيفة، وعالم عايزة حوار تاني خالص غير اللي احنا بنعمله ده. لان انت لما تكون ضعيف كده انت مش لك دعم مننا، احنا مش هندعم حد ضعيف. يعني واحد مثلا زي بتاع مجل اسمه كابتن هشام نصر بتاع الصالات، صفر بطولات، صفر صفر كده، وفرحانين بالبنات اللي كسبوا بطولة الطايرة بتاعت افريقيا. فاحنا مش جايين نفشل احنا. انت عالم، كل ما النادي الاهلي يعمل معاك حاجة يقولك ايه؟ احنا لن ننزلق للغة السواق العوام، السواق العوام. احنا مش هننزلق لهم، لا يا اخويا انزلق لهم وانزل لهم. انت مش هتقعد في برج عالي يعني. لا، هم الاهلي كان مشغل خاصية الصمت لغة العظماء في وجود مرتضى منصور. فانت مش هتعمل انت خاصية لن ننزلق دي. هما ده انهم مرتضى منصور يدي على دماغهم يدي، ومش كان قادرين على حد، ولا كان في جربوع في الاعلام بيقدر يقف قدامه. اهي دي اكتر حاجة كانت مفيدة لمرتضى. هي دي الحاجة الوحيدة اللي كان مرتضى فيها بصراحة. كان راجل، يعني كنت اكتر واحد ضد مرتضى، بس كان راجل، ما كانش حد بيقدر يتكلم علينا كده ولا يقدر يهاجم معاه مجلس إدارة زي ما حصل في عهد حسين لبيب، اللي شكله جاي بأوامر ان هو يبقى قاعد زيه وزي الكرسي. انت والكرسي واحد يا باشا، وكل اللي معاك. احمد سليمان اتهزق من شوشو، ومش قدرتوا تتكلموا عليه، مش قدرتوا تتكلموا معاه ولا تقولوا له اي حاجه خالص. ابو توكا اللي ماشي بتاع الست طلع هجم شيكابالا قائد الفريق الاسطوري، مش قدرتوا تتكلموا معاه. هجم زيزو، مفيش برضو كلام. طب انت ماشي كان تشتموا شيكابالا عادي، شيكابالا مش عادي تشتم شيكابالا، اي جماهير قليلة ادب تشتم شيكابالا عادي بالنسبة لي. هو هيديك على دماغك بالجزمة عادي خالص. هو راجل بيعرف، راجل ذكر صح، بيعرف ياخد حقه، هيديك بالجزمة على دماغك. اي واحد قليل الادب تشتم هتاخد باللي انت تستحقه. انما زيزو، احنا قلت شيكابالا قليل الادب، راجل قليل الادب، او لو الجماهير بتشتمه. زيزو عمره عمل حاجة؟ لا. انما انت عندك نقص. انتوا في ناس كده عندها نقص، اي حاجة حلوة بره لا ما ينفعش. حداهم زيزو، واحنا حدانا حسين الشحات، طاهر محمد طاهر، بيبسي تاو. فمش ينفع حداهم حاجة نظيفة واحنا لا. احنا ما ينفعش حدانا، لا مش ينفع الاشكال دي. نيرة الاحمر الاحترام والذوق وكل حاجة، بنت عيلة رياضية محترمة، عمر ما حد اتكلم عنهم حاجة. اخت الاسطورة احمد الاحمر، كابتن تاريخي لمنتخب مصر والكرة الافريقية كلها، عمر ما حد سمع منهم بيقولوا كلمة وحشة. انما انتوا دارين على كده، لازم اي حد غلط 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 ودريته. لان مجلس الزمالك مجلس ضعيف جدا جدا جدا. وطبعا الكلمة الوحيدة اللي أنا متفق معاها في تاريخ مرتضى منصور إن الزمالك مش له رموز ولا له أساطير. يعني واحد زي فاروق جعفر، عالم ضاربها حياة استروكس ولا حياة في دماغه. أيمن يونس، بشير التبعي. يعني بالنسبة لي الناس الوحيدة في لعيبة الزمالك اللي أعتبرهم ناس تفهم وناس محترمة وناس تستحق تيشيرت الزمالك اللي لبسته: أسامة حسن، أحمد عيد، عبد الملك، طارق السيد. غير كده امسح باستيكة واردم يا باشا.